سلام كم يتصنحوا خبركم من فتوات تخطتلتي مدب سابوين تايمس اللمون كم تلمود ناز ساعات زحرنا لكم حصرتن وانا ونزبلنا مزينات حزنا لكم مسئنا لنا نسالنا مكتالكم نعدمه فلما عندنا نطفتهم نباكم كنبل جزياوي من محدار تقري نفيدرال منقسن كل لامحرن بتريزة انقاق مجلس الزركحهم بزرزر ان ملكة قداي كخونيهم بعال تنساي عامل كيتو عب كتما مقلم كبيدن هر عداقا كي يقاتم اتم محدار زوصدو عزيو زنار تكبر بزرزر كنا كافلوكم هنا بخالي وقان سراويت مكل خال إثيوبيا نسمم معنات بريتوريا بمتحس عب زوبا معرف تقري زفت بوزلو عزيو زحفر تكبر زمركز زرزر حبريتا ون مسانا مسد تصنحو بزرزر عب ساعتو كبس حكوميوم لايك كومنت شير سبسكرايب داقبركم نمد لونا اسكاف السامة كتكتاتلو بتحتنا نعدم تولرتي كتم عداقة حاموسن كبابي أنا نلعلي كلتميتي سدرا سواتن قديات قفع جونوسايدن لعلي 15 مليون بر حاجز كم زقبرو تقاليزهم تولرتي كتم عداقة حاموسن كبابي أنا أبتا كتما نزركبو لعلي كلتميتي سدرا سواتن قدي قفع جونوسايد زخون وقنات لعلي 15 مليون بر بموزع دقاف كم زقبرو يستحبر تحاجز كابز تفلاليه منقستان زي منقستان تكالاتن قدسات وقناتن زي ترخبا كم زخون زحبرا أبوم بر كوميتي متخاب اتوت كتما عداقة حموس ايته حيلا ميكيل حشم نلعلي كلتميتي سر سوات ننحدحدهم 7 شحبر ن 45 قديات كف عجون سايد مريم دنقلات حاويس دمم ننحدحدهم 10 شحبر نابناي بانكي حساب قصرهم كم زعات ولهم تقاليصلهم دقنا نهلونا حزبن كبر عدو من يوم مسوات كفيلهم زبولو حاجز تقبر لهم سر سوات قديات كف عجون سايد بوقنهم نستقبر لهم دقاف بمسكان عبز قداي منقستون أمتك هبهم وثشهم صوع عملهم عبس دراسو وعتن قداي قفع جونوسايد نزلو كل مدى وصقمنا مفتحهم ناي كله كفال حبر السبر برب كم زتقلب زحبرو كانتبا كتم عداقة حموس ايتا قداي نقسم عبس اقم زركبو وقناتنا بزلقنة اقرأ كتخلون كابس اقم كوسو من محدار كتم عداقة حموس الزك على كله كم زقبر وثشهم عبزحبو مقلسين الرقاقي صملهم بمتحبار بيرو ترانسبورتن مراخبن تقراين كوميشن حربنياتاتن تقراين ناستات 300 زخونو قدماي درجا وقعت كوينات تقراي عبقنا بعل فاسيكا نصا قلقالوت مقعازيا كمز تدالو تحبيرو حلاف بيرو ترانسبورتن مراخبن تقراي ايت تتعدل منقستو عب زوريا قلقالوت مقعازيا نقودات كوينات تقراي تفرت الزقبرة ممرحتاتن عسراراحاتن يوص كمزلو دحر مقلاص سرعات قلقالوت مقعازيا زلو وصقمن مفتاح عبز تفلالي بركز زركب محور اتي عودي تقرتي هيبوم كسرحو كم زقبازة حساسبة آيته تهدلم عبه تقراي زلو حسرة ندادين مفتاح يسرح مهلون وسيقو ما جنزيبو ملو اكايد سرح ماخل حويتن حك منان قودات كوينات تقراي آيت آرايات تدسبو وغنم قودات كوينات نابي قلقالوت مقبعازيا عبه زمسول وانك ادمي عبه محابه متحبار كقبر اللومون تصاوعيته اقريبو ملو عبه كتصال وان جغانو قودات كوينات تقراي نمحكامه كابه تقوعستيم بتكنولوجي زت حجزة متخاب اتوت جبر مخانو ون عبتز تزرقهم مجلسي وسيخو تحبيرو لهم حبرتسبه كاب صباح جميرو زيتي دورهون قابحون تمططن بزخونه واقم ابي كبابي نبار بيت مزجاجا كتما مقله اندخده كعدغن كشيطن ططح بايتا امچاچ ولخو كبل من محدار كتما مقله قديصوم اتم محدار مسي ايجنسي نقدن سددن كلل تقريم بيرو حرشا زوبا دوبن مبرقنه كالوت بمتحبار بمخنيات بعال تنسايه نتبعال زد اللي زبله كلهم نايك الرب حسرت انك يقاطمه يسرح كم زلو مختل كانتبا كتما مقلم ايت ايلاس كحساي قليصوم ايت ايلاس كحساي نميتن 4.4 الراديو اف ام مقلم
بفولي أبزخابو مبرهي كم زغلصو بفلاي مسوصيت مسنو زخونو أسبيزاتات زلو قرب أزيو صبغ كم زخونن أب كلن حراز وصا ورداتن زوباتن تكري ناب كتما مقله متاو تطنخيرو كم زقصله بمحبر أب زتنصره مشط بوتا دما ميزاناون تمጣጣንን بزخونه واغا كلما مقربتن أمصتن ناب عداغا كقربو مزملكتم أكاله نقدن مردا كم استجبر حبيرهم له بعد فاسيكا مقنعة تغيرو نهار واقع عداغا كيقاتم نخلو زحقو في حيل عمام تتايشو من قصقاس تجميري الزبلا ITLS تحيل عمام بركز زبولو سرحة النصر حكم زمسن مس حبرت سبن نقدن كالوتن زملكتم أكالات بمردم قبل صباح 9 ميازيها كل 19 عامة مرت بعقوزات راقز جميرم زي تبلعي دورهون انقاقحن مبقس واقع وچلو تمتاطان بزخون واقع نتتقمت مقربة كم زجمر آرد يلوم مس بركز زبولو أمسأتن مكافافلتن زيتن حاويسم مس مراوحتي دورهون انقاقحن كالوت الزملكتم أكالات حاويسم وخل مردع تغيري الزبلا ITLS حسين أبز قداي حبرت سبا كابت استقلت عيلة جميرم نتخطاتلتي سلسة معالتات ناب كبابي نبار مزقات جابت كتمام قلب مقاد بتمتاطان واقع كعدق يقبا قبل مكرح حسابو زرقي حلوم نباراي كتمام على بعد فاسيكا انت خبر بسانكي جونوسايدا وكوينات كاب مربتهم تمزابيلهم زلو وقنات انكي رسعه كم تلمود حابيروم كوعلون زكالهم حاجز كقبرون كم زقبا دما مقتل كنتبا كتمام على ITLS حساي صاويت اقريبو يوم أزستي سراويت مكلخال إثيوبيا نسممعنت بريتوريا بعلي تحسو كم زلو تقليصو حيلتات السراويت مكلخال إثيوبيا أب زوبا معراب تግራይ بزبع تكذب بزبل شوب زطايش زلو حيلا محرا وتهدراو سلطنان زتفلاليو نواتاو دغافي قبرو كم زلو تطاقيشلو بفلاي كمتي امسلتري وزلهم أزستي سراويت مكلخال إثيوبيا بقلصي حيلتات محرا زبع تكذب بزبل أب زوبا معراب تግራይ يودبوم كم زلو زرغاغص خوين يبولهم از دما اب سممعنت بريتوريا اب كلل تግራይ ካብ ሰራዊት መከላኸሊ ኢትዮጵያ ወጻይ ዝኾነ ይኹን ዕጥቅ ንኸይህሉ ዘገደደ ስምምዕነት ዝጣሓሰ ከም ዝኾነ እንዳተገለጸ ይርከብ ይኹን እምበር ሰራዊት መከላኸሊ ኢትዮጵያ ኾነ መንግስቲ ኢትዮጵያ ሕዝውን ሓላፍነት ብዝጎደሎ መንገዲ ንኻሊ ጎንጽ ዝዕድም ተግባራት አጠናኺሮም ዝቀጸሉ እንትኾኑ ኣብ ስምምዕነት ፕሪቶሪያ ከቢድ ዕንቅፋት ኮይኖም ተጠናኺሮም ቀጽሎም ይርከቡ ሓድሽ ፕሬዝዳንት ጊዜያዊ መምሕዳር ትግራይ ዝኾኑ ጀነራል ታደሰ ድማ እዚ ኣብ ዞባ ምዕራብ ትግራይ ብምውዳድ ሓይልታት ኣምሓራን ሰራዊት መከላኸሊ ኢትዮጵያን ዝካየድ ዘሎ ሓላፍነት ዝጎደሎ ተግባር መዕለቢ ናይ ምግባር ሓላፍነት ከም ዘለዎም ዝተገለጸ እንትኸውን እዚ ድማ ኣብ ከይዲ ስልጣኖም ከቢድ ዕንቅፋት ክኾኖም ከም ዝኽእል بيت صحفة كوميونيكيشن كل أمحرا برودكاستينج كوربوريشن لو ما عندي شو منتم نيازم يتكازي تولد يتكازي زبنتن بتكبر ما سايتي تطبق بتال زبر ستة تقيمم أبزك الحوز عبا حمرا أكل كل أمحرا جيرم بمقربة بقولوا حق من قصة وتحسات زي تمالون نوع لبريتوريا زي عبا تنكو عايزين حيزوم وسيوم اللو قبل بيت صحفة قدات كوميونيكيشن تقراي بترخصي سلوم بيت صحفة قدات كوميونيكيشن تقراي أماسيو بزوصو وانا ومجلسي كم زحبرم إذا تكبر ተራ ነገር ዘይኾነ ሰኮነ ተባሂሉ ሕገ መንግስታዊ ግዛት ትግራይ ኣካል ክልል ኣምሓራ ገይሮም ናይ ዝሓለፈ ከያክል በተደጋጋሚ ቀጽሎም ኣለው ክብል በተሪ ነቂፉሎም እዚ ሓላፍነት ዝጎደሎ ተግባር ሕገ መንግስቲ ዝጥሓሰን ንውዕል ፕሪቶሪያ ወነ ብቐጥታ ዝጻባት ተቀባልነት ዘይብሉ ስለዝኾነ ብህጹጽ ክእረም ጻውዒት ኣቅሪቡሎ በጽሕፈት ጉዳያት ኮሚኒኬሽን ትግራይ በጽሕፈት ኮሚኒኬሽን ክልል ኣምሓራን ኣምሓራ ብሮድካስቲንግ ኮርፖሬሽን በተደጋጋሚ ካብ ዘቅርቦም ሓላፍነት ዝጎደሎ ናይ ክልቲኡ ህዝብታት ንዘመናት ሓቢርካ ናይ መንባርን ስኒትን ዝሽርሽር ብቐጥታ ንኻሊ ጎንፂ ዝዕድም ተንኮያይ ጸብጻባት ዜና ብህጹጽ ክርም ኣብ ልዕሊ ነዚ ዘዳለው ነዚ መደባት ዘመቻቸው አካላት ስጉምቲ ክወስድ ዝጽውዕ መግለጽ ቤት ጽሕፈት ጉዳያት ኮሚኒኬሽን ትግራይ መንግስቲ ፌደራል ወና ኣብ ልዕሊ ከምዚ ዓይነት ሕገ መንግስታዊ ጥሕሰት ዝፈጽሙ አካላት ሕጋዊ ስጉምቲ ክወስድ ቤት ጽሕፈት ጉዳያት ኮሚኒኬሽን ትግራይ ትርዝበለ መግለጺ ኣብ ዝዘርግሐሉ እዋን ሓቢሩሎም